السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من الله تكونوا بخير. نشوفوا ان شاء الله اليوم المارشي دو مونوبول بالنسبه لونتربريز في الكور بيريود لي كونديسيون ديكيليبر ديالها. المهم قلنا عندنا الكور بيريود بالنسبه للمارشي دو مونوبول غادي نعتمدوا نشوفوا الحوايج اللي خصني نضبطهم مزيان. المهم بالنسبه في الكور بيريود المارشي دو مونوبول بالنسبه لونتربريز باش انها تماكسيميزي البروفي ديالها عندنا دو كونديسيون اللي هما مهمين. المهم الاول اللي هو عندنا البروفي بريمي كالا زيرو اللي تتكون فيه الغوشيط مارجينال تساوي هي الكو مارجينال. والكونديسيون الثالث هو ان البروفي سكوند تيكون صغير من الزيرو تتكون فيه الغوشيط مارجينال بريم صغير من الكو مارجينال بريم، يعني ان الكو مارجينال بريم كرواسون تيكون كبر من الغوشيط مارجينال بريم. هادو هي دو كونديسيون اللي خصني نعرفهم صافي. المهم بالنسبه للغوشيط مارجينال اللي كالعاده ديما غنكتب هنايا هاد القواعد ومن بعد نحل. المهم الغوشيط مارجينال كي تدير القاع الغوشيط مارجينال ولا الكو مارجينال كنديروا القاوم. الغوشيط مارجينال تنجيبوها من الغوشيط توتال، يعني الاشتقاق ديالها تيكون يعطيني الفونكسيون ديال الغوشيط توتال ولا انا تنقلب عليها وتندير لها البريم وتنخرج في الغوشيط مارجينال. كذلك بالنسبه للكو مارجينال هنايا تنقبض الكو توتال وندير له الاشتقاق ديالو وتنخرج في الكو مارجينال صافي. هادي بالنسبه للغوشيط مارجينال. دابا الغوشيط موين دابا هاد شنو تيقولوا لهم هاد لي زيكواسيون تيبقاو ديما والكو موين شنو تيساويو ليا بما انني تتكون عندي عاوتاني الغوشيط توتال اللي هو الغوشيط توتال مقسوم على الكونتيتي تقسم على الكونتيتي. وبالنسبه لكم موين حتى هي الكو توتال مقسومه على الكونتيتي. اللي خصنا نركزوا عليه اليوم شنو هو ان الغوشيط موين اضافه على هاد لي دو كونديسيون الغوشيط موين في المونوبول ولا في لونتربريز مونوبوليستيك الغوشيط موين تساوي لي البري صافي. الغوشيط موين تساوي لي البري. دابا ان شاء الله نشوفوا واحد ليكزارسيس باش اننا نعرفوا كيفاش نلقاو ليكيليبر سامبل اوبسان. المهم عندنا لو مونوبول كونترول لا توتالمون لو خدام بيان، يعني بالنسبه للمونوبول شنو قلنا نهضروا على ان مميزات ديال المارشي ديال المونوبول شنو هو ان تكون عندنا اونتربريز وحده هي اللي تتحكم في المارشي كامل صافي. عكس السي بي بي يكون عندنا بزاف ديال لونتربريز وبزاف ديال دوموندور لي زاشتور. هنايا عندنا ان اوفرور هو اللي هي لونتربريز وحده وعندنا عند لي دوموندور صافي. دوك عندنا ان اوفر واحد اللي هي لونتربريز مونوبوليستيك. خلاص حاجه اخرى كاين واحد الخاصيه ولا ليبوتيز ديال بالنسبه للمونوبول هو انه كما شفنا في السي بي بي ان اي اونتربريز يمكن لها انها تدخل وتخرج ليبرمون كيما بغات. في المونوبول لا قلنا كاينه اونتربريز وحده، يعني عندنا البارير دونطري ما كاين لا اللي يدخل لا يخرج، كاينه اونتربريز صافي. وبالنسبه ليبوتيز ديال لاطوميسيتي بالنسبه للسي بي بي قلنا ان لي زونتربريز عندهم لي طاي ديالهم صغار، ولكن هنايا ما كايناش بالنسبه للمونوبول حيت عندنا اونتربريز صافي مزيان. حاجه اخرى هو البري في السي بي بي كان اكزوجين ان المارشي هو اللي تيامبوزي لنا لو بري. بالنسبه لنا في المونوبول لونتربريز هي تفيكسي لنا البري صافي. هادو كمقارنه بساط. المهم مره اخرى غادا نديرو هاد المقارنه. نبداو بليكزارسيس هنايا. بالنسبه للمونوبول قلنا لا دوموند عندنا فونكسيون دوموند بالنسبه لهاد لونتربريز كي تساوي لنا ناقص 20 بي زائد 100 ولا فونكسيون ديال الكو توتال هي 0.7 كيو او كاري زائد 2 كيو صافي. هنا طالبين لنا ديتيرميني ليكيليبر دو مونوبولور ولا يعني في المارشي دو مونوبول شنو هو. دونك ملي تيقولوا لنا ليكيليبر يعني نحدد البري والكونتيتي. قلنا باش اننا نحددوا البري والكونتيتي ضمنيا نخدموا هاد ليكواسيون دو ماكسيميزاسيون اللي هي الماكسيميزاسيون دو بروفي. تيكون عندنا الغوشيط مارجينال تيساوي لنا الكو مارجينال، ومن بعد ملي نحققوا الشرط الاول ندوزو للشرط الثاني اللي هو الغوشيط مارجينال بريم اصغر من الكو مارجينال بريم صافي. وعندنا واحد كونديسيون واحد اخر اللي هو الغوشيط موين تيساوي لنا البري. هاد العلاقات اللي عندنا خصنا نعرفوا كيفاش نخدموا بهم. دونك باش اننا نوصلوا للغوشيط مارجينال تيساوي ليا الكو مارجينال باش كندير له انا ما عنديش الغوشيط توتال صافي. هنا عندنا واحد الاشاره اللي هي كنت قلت لكم ان الغوشيط موين تساوي لنا البري. دونك البري ضمنيا كاين في هاد لا فونكسيون الاولى ديال لا دوموند. دونك عندي هنايا نحيد هادو. المهم نحيدهم ما نحتاجهم ديك الساعه نكتبوهم. عندنا شنو عندنا الكونتيتي هنايا تساوي لي ناقص 20 بي بري زائد 100. دونك من هنايا غنجبد البري صافي. هانتي غادي ندير كيو غندير 100 ديالها تولي ناقص 100 تساوي لي ناقص 20 بي صافي. دونك شنو تعطيني هادي الا درت 20 ليه ناقص 20 ليه غتبقى لي كيو ناقص 100 على ناقص 20 اللي هي تساوي لي البري صافي.
غنحسب هنايا. دونك غندير هنايا ضد هذيك هنا بي تساوي لي شنو كيو على ناقص 20، يعني هنا عندنا شنو نديرو ناقص كيو على 20 ونحسب هذه ناقص هي زائد 100 على 20 صافي. المهم هنايا شنو عندنا البخي تساوي ناقص مويان. المهم عندنا هنايا الا زدنا اختزلنا تعطينا 10 على 2 اللي هي 5 صافي. دونك هادي هي ليكواسيون الاولى عندنا. وواحد القضيه الا درت ناقص 1 على 20 تعطيني ناقص 0.05 بي بخي زائد 5. هادي هي لا فونكسيون ديال البخي ديال صافي. هادي راه كو هنايا كونتيتي كو. دونك ها هي الاولى جبناها اللي هي البخي. مزيان شنو قلنا البخي تيساوي لنا الغوسيت موين. غنجي هنا تساوي الغوسيت موين صافي. ها الغوسيت موين دابا شوفوا حنا راه تنقلبوا باش نحققوا الشرط الاول. دابا ندير الغوسيت موين عندي واحد العلاقه ان هادي خصنا نعرفوها ان الغوسيت موين بينها وبين الغوسيت مارجينال في لابونط ديالهم. في هاد لابونط في هاد اللي تتكون حدا الكي ديما تتكون عندي الغوسيت موين الا ضربتها في جوج. المهم الغوسيت موين تتساوي عندي هاد العلاقه. باش نلقى الغوسيت مارجينال تنضربها في جوج. تنقبض هاد العلاقه هادي تنضربها في جوج. دونك شنو غادي تعطيني واضح ولا لا؟ دونك غادي نقبض هاد ناقص 0.5 كي ونضربها في جوج. غنضربها غير في الكونتيتي بارابور الكونتيتي 5 راه ماغاديش نقيسها زائد 5 صافي. دونك هنا غنحصل على الغوسيت مارجينال اللي غتعطيني المهم ناقص من جوج حسبتها تما شحال هي 0.1 ناقص 0.1 كي زائد 5 صافي. قلنا الغوسيت الموين تساوي لنا البخي. والبخي قلنا ان العلاقه بين الغوسيت الموين والبخي في هذا الكي. دابا باش نعاود نشرح اننا مثال نلقى بحال هكا لقيت الغوسيت الموين تساوي باش تجيني ساهل عندنا جوج كي ناقص جوج كي زائد 5 واحد في شي علاقه اخرى. الا جيت نلقى الغوسيت مارجينال ساهل الا بغيت نخرجها منها تنقبضها لي تنضربها بجوج. دونك تعطيني ناقص 4 يعني جوج في جوج هي ناقص 4 كي زائد 5 سامبل باش نوضحو هنايا. الا درت هاد القضيه هادي ضربتها بجوج باش تجيني ساهل صافي. غنمحي هادي. دونك لقيت هنايا الغوسيت مارجينال. واخا شنو غادي ندير؟ لقيت هاد العلاقه الاولى غندوز نحقق الشرط الثاني هي الكومارجينال. والكومارجينال شنو هو؟ الكومارجينال ما هو الا الاشتقاق ديال الكوتوطال. دونك غندير الاشتقاق ديال الكوتوطال. الكوتوطال ديجا عندي اللي هو 0.7 كي او كاري زائد جوج كي. دونك 0.7 كي او كاري زائد جوج كي غندير لها الاشتقاق صافي. الا درت لها الاشتقاق هاد جوج كي غتهبط لهنا يعني تعطيني جوج مضروبه في 0.7 وهاد جوج كي غتبقى ليا غير جوج صافي. دونك انا راح نحسبها هنايا عندي 1.4 تساوي لي 1.4 كي زائد جوج صافي. مزيان. دابا لقيت الكومارجينال ولقيت الغوسيت موين الغوسيت مارجينال. دونك غندير نحقق ندير ليكيليبر بيناتهم باش انني نجبد الكونتيتي والبخي. دونك غادي نجي ندير الغوسيت مارجينال تساوي لي الكو مارجينال اللي شنو تعطيني غنديرو ليكيليبر بيناتهم. دونك عندي ناقص 0.1 ديال هنا. المهم عندي ناقص 0.1 جاي نعوض ناقص 0.1 كي زائد 5 تساوي لي 1.4 كي زائد جوج. غادي نلعب هنايا بدل نقبض هاد ناقص 0.1 نديها لهنا الكي نجمعهم غتعطيني شحال؟ غتعطيني هي 1.5 كي تتساوي لي نقبض هاد الخمسة نديها لهنايا 5 نديها لهنايا صافي. تتبدل لها الاشاره. الا شديت هادي جبت لهنا تبدل لها الاشاره. ولا قبضت 5 ديتها لهنا تولي ناقص 5. دونك ناقص 5 زائد 2 هي ناقص 3 هي ناقص 3 صافي. دونك هنا شنو عندنا؟ الا بغيت نجبد الكي شنو تتساوي لي هنايا كي غتعطيني شحال؟ المهم غتعطيني 3 على 1.5. هنا بالنسبه للغوسيت مارجينال واقيلا عندي شي غلط هنا.
وجد مارجينال، وجد مارجينال. واخا بالنسبه لهاد القضيه اللي قلت لكم هنا ديال هاد الغوسيط مارجينال يمكن تلقاها بطريقه اخرى. ممكن انا راه عندي غلط ديال الغوسيط مارجينال راه ماشي صفر، ماشي صفر فاصلة ناقص صفر فاصلة واحد خاطر لي كيو زائد 5. صافي باش تجيني هنايا القضيه مريقله 3 على 5 على 1.5 دونك شحال عطاتني هنا؟ عطاتني جوج، الكونتيتي ايكال جوج. صافي واخا ندير واحد القضيه نحي هاد الشي من هنا. المهم قلنا الكونتيتي غتخرج لي ايكال جوج. غادي نخدم طريقه اخرى باش نلقى لكم الغوسيط مارجينال. لقينا البخي ياك، لقينا الفونكسيون البخي. قلنا البخي يساوي لنا الغوسيط موين، والغوسيط موين فين جبدناه الفونكسيون بلا دومون من هنايا. شحال عطاتنا ناقص 0.5 كيو زائد 5 البخي والغوسيط موين. صافي واخا قلنا هنا البخي تساوي لنا ناقص 1 على 2 كيو زائد 5 تساوي لنا الغوسيط موين اللي تتساوي لنا البخي. الا بغينا غادي نقسموها هي ناقص 0.05 كيو زائد 5. صافي انا لقينا الغوسيط موين. دابا شنو عندنا لوبجيكتيف ديالنا؟ اننا نلقاو الغوسيط مارجينال تساوي لنا الكو مارجينال. بما اننا لقينا الغوسيط موين شنو عندنا؟ الغوسيط توتال تتساوي الغوسيط توتال تساوي لنا البخي فوا الكونتيتي. دونك لقينا البخي اللي هو هاد الفونكسيون اللي هي ناقص 0.05 كيو زائد 5 نضربوها في الكونتيتي. صافي شنو تعطينا؟ تساوي لنا ناقص 0.05 كيو او كاري ياك زائد 5 كيو. هادي هي الغوسيط توتال. شنو قلنا الكو مارجينال؟ شنو تيساوي لنا الكو مارجينال؟ هو الكو توتال الغوسيط توتال بريم. دونك شنو تعطيني؟ بالتالي هي الغوسيط توتال بريم. دونك غادي نجي للفونكسيون ديال الغوسيط توتال وغندير لها الثقه ناقص 0.05 كيو او كاري زائد 5 كيو وندير لها الثقه. صافي بحال عطاني هنا انا ديجا حسبتها. دونك هنا الغوسيط مارجينال تساوي ليا ناقص 0.1 كيو زائد 5 هادي هنايا اعتذر هنا راه ماشي الغوسيط مارجينال هادي. صافي لقيت الغوسيط مارجينال. دابا غادي نمشيو للكو مارجينال. الكو مارجينال شنو تيساوي ليا؟ هي الغوسيط هي الكو توتال بريم. صافي الكو توتال شنو هو؟ ها هو عندي 0.7 كيو او كاري زائد 2 كيو. غادي ندير لها الاشتقاق. دونك الا درت الاشتقاق جوج صوت لهنايا غتولي 2 نضربها في 0.7 كيو زائد 2. دونك انا الكو مارجينال تيساوي لي تعطيني 1.4 كيو زائد 2. صافي غندير ليكاليتي هنايا ندير باش نلقى الشرط الاول الغوسيط مارجينال تيساوي لي الكو مارجينال اللي هي شنو تعطيني؟ تعطيني ناقص 0.1 كيو زائد 5 تساوي لي 1.4 كيو زائد 2. صافي غنشد ناقص 0.1 كيو نجيبها لهنا ونشد جوج ونديها ليه. دونك شنو تعطيني؟ الا شديت ناقص 0.1 زائد 1.4 تعطيني شحال؟ 1.5 كيو. غنجمعهم حيت هنا من دير هنا غتبدل الاشاره تتساوي ليا الا شديت جوج وديت هنا تعطيني 5 ناقص جوج هي 3. صافي دونك هنا الكونتيتي شحال تعطيني؟ 3 على 1.5 3 ثم على 1.5 اللي هي تساوي ليا جوج. صافي مزيان. لقيت الكونتيتي دابا هنايا الكونتيتي لقيتها تساوي جوج. مزيان. دابا هو الثالث
لقيت الكونتيتي مازال ما لقيتش البخي، شنو غادي نمشي ندير؟ ساهله، غادي نجي لا فونكسيون ديال البخي اللي هي هادي ونعوض فيها الكونتيتي صافي مزيان. دونك غنجي لهنايا شنو غتساوي لي هادي؟ ناقص 0.05 في كي اللي هي جوج، 0.05 مضروبه في جوج زائد 5 عطيني حسبتها انايا عطينا 4.9 صافي نكتبها الفوق 4.9. دونك شنو لقيت؟ لقيت الكونتيتي في ليكيليبر، لقيت الكونتيتي تساوي لجوج والبخي شحال تساوي؟ نكتبها بلون داخل، البخي تساوي ليا 4.9 صافي، والكونتيتي تساوي جوج صافي. دابا حققت الشرط الاول، لقيت يعني مثال اليكيليبر غوسيت مارجينال تساوي لكم مارجينال، لقيت الكونتيتي جوج والبخي 4 مازال ما ساليت. دابا غنمشي نحقق الشرط الثاني اللي هو الغوسيت مارجينال البخي، واش نلقاها صغيره من الكومارجينال البخي صافي. واخا نمحي عليا هادشي هادي دابا ساهله. شنو هي الشرط الثاني؟ غوسيت مارجينال بخين واش نلقاه كدا شنو غادي نمشي نقلب عليه؟ شنو هي الغوسيت مارجينال؟ ديجا لقيتها غوسيت مارجينال شحال هي؟ غوسيت مارجينال شحال تساوي؟ غوسيت مارجينال لقيتها تساوي ناقص 0.1 كي زائد 5. عندي لا الاشتقاق ديالها بحال تخرج لي، الا درت لها الاشتقاق غتخرج ايكال ناقص 1 ناقص 0.1. دونك راه صغار من الصفر. المهم لقيتها ناقص 0.1. غنمشي دابا للغوسيت الكومارجينال، هادي راه الاشتقاق بريم، الا درت الاشتقاق بريم تيساوي لي انا ديجا شحال عندي انا في الكومارجينال بريم. لما درت الاشتقاق ديال الكوطوطات شحال خرجت لي؟ خرجت لي 1.4 كي زائد جوج. هادي الا درت لها الاشتقاق شحال غتخرج لي؟ الا شقيت هادي هذا زيرو كي غتشق غتبقى لي 1.4. دونك شنو عندي؟ الكومارجينال بريم كبر من الغوسيت مارجينال بريم صافي، لان هذا تيساوي لي 1.4 كبر من ناقص 0.1 صافي. دونك قلنا شنو في ليكيليبر ديال لونتربريز تنشوفوا الشرط الاول اللي هو غوسيت مارجينال تساوي لي كومارجينال، راني حسبت كيفاش لقيتو. والثاني الشرط الثاني الكونديسيون الثاني اللي هو اوبليجي اللي خصنا نلقاه هو الغوسيت مارجينال بريم صغير من الكومارجينال بريم صافي. دونك هذا تحقق لي دو كونديسيون. انا كنخدم في الكا ديال المونوبول صافي، يعني انني خصني نحقق هذا الشرط الاول اللي هو الغوسيت مارجينال تساوي الكومارجينال، وهذا الشرط الثاني صافي. دابا واحد الكا اللي قالوا لنا البروفيل كالكولي البروفيل، قالوا لي نحسب البروفيل. البروفيل تيساوي لي عامه هو الغوسيت توتال ناقص الكو توتال. وهنايا كلشي عندنا الغوسيت توتال راه ديجا حسبتو ياك، اللي هو شنو قلنا؟ الغوسيت توتال اللي هو البخي فوا كونتيتي، البخي فوا كونتيتي ناقص الكو توتال. الكو توتال هو 0.7 كي او كاري زائد جوج كي صافي. هنا شنو غادي نمشي ندير؟ المهم عندي البخي فوا كونتيتي، عندي البخي راه ديجا انا عندي شحال عندي لقيتو 4.9 مضروبه شحال في الكونتيتي اللي هي جوج، نحسبها ناقص الا هنايا جيت 0.7 الكي نضربها الكي راه عندي جوج اللي هي جوج او كاري زائد جوج ونعوض جوج بالقيمه ديال جوج. هادشي كامل هادي غتعطيني شحال تما 9.8 ناقص الا حسبت هادشي هذا تعطيني 1.2. دونك البروفي غيخرج لي 8.5 صافي. نتمنى والله ان هادشي يكون ميسر وسهل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.